السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أعزائي أصدقائي متابعيني محبيني أينما كنتم، مساء العافية عليكم. جيتكم اليوم في موضوع سريع، الأحذية. هذا الشيء كله على 10، هذا كله على 10. باوعي لي هنا، هو والرياضي كله على 10. باوعي وين اكو هيك محل بالديوانية يخبل. باوعي فساتين، ما شاء الله، خير من الله، وفرت فساتين تجنن. باوعي لي، باوعي مال مناسبات، اشكال وانواع، كل شيء موجود. باوعي باوعي، هذا اللي يخبل يخبل. باوعي لي الدور، اجيك للتركي، احذية تركي، كل الموديلات موجوده، خاصة هذا الحلو. باوعي لي هذا سعره ايش قد؟ 20,000. هذا ب10. هنا عندك الباقي التركي كله ب15، ما عدا هذا، ما عدا هذا. مكياج، شنو تردينه موجود، اشكال وانواع. عنواننا؟ عنواننا ديوانيه، خلف محكمة الديوانيه القديمه. like like. ديرن بالكن علينا باللايكات. تعليقات. تعليقات، ما نوصيكن، رجاء رجاء، من هذا راسا سوى لي واحد اجيب لكم بعد اكثر واكثر. اعزائي الاصدقاء متابعين محبيني اينما كنتم، الى اللقاء مع ابو دعاء.